ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. أحسن ما شاء الله. الله الله. اي والله فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم آمين. أجمل جملة. لأنه تبعك لأنه لا كنت وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله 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 الله. يا سلام. سلم. ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. كمان ربنا كمان. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. نعم نعم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. أيوة. الله. إنك لا إنك لا إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت. أحسن أحسن.